السلام عليكم شباب. طبعا هاي القناة تخص كل شي بالبايسكل، وطبعا هواي جاي اشوفهم يعني بالتعليقات شلون يخلون البرايك صوصي وينوص، يعني من يكبرون برايك. طبعا هذا الديسك شوفوا تخلون عصار تمير من هناك، هسه تقولون راح ينزل، لا شباب، يعني تخلون عصار تمير وتفرون بايدر وتكبرون برايك، تظلون تفرون تكبرون برايك لحد ما ينشف يقوم صوصة واحدة. مثل ما جاي تشوفون شباب، هسه ما طلع صوت، هسه نفرح حيل اقوى ونكبر برايك مثل ما شفتوا شباب. هو هيك تخلون بس عصار تمير هناك يوم الدسك وظلون تكبرون برايك يصير صوته هيك. طبعا شباب اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد.